کی دعا کی جائے گی، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کا سفر آخرت آسان ہو جائے۔ سفر آخرت لفظ بہت مشکل سا لفظ ہے، برداشت کرنا بڑا مشکل ہے۔ اس سفر کے لیے میرے آقا امیر علیہ السلام نے جب درود پڑھے محمد و آل محمد کی ذات پہ، لمبی باتیں نہیں ہوں گی، پریشان نہ ہونا، بس مولا کا جملہ یاد آ گیا تو میں عرض کرتا جاؤں تاکہ عبادت قبول ہو جائے۔ یہ مولا کا جب مولا کو ضرب لگی ہے نا تو مولا نے ایک جملہ فرمایا ہے کہ حسرت برا سانس لیتے ہوئے، یہ آواز انہوں نے کم کی ہوئی ہے، یہ ادھر سے ہی کیا۔ میرے آقا امیر علیہ السلام نے حسرت برا سانس لیتے ہوئے یہ جملہ فرمایا کہ کاش زیادہ راہ کم ہے اور آگے آنے والا سفر لمبا ہے۔ اللہ علی جیسی ہستی بتا رہی ہے، کائنات کو ہدایت کرنے والی ہستی بتا رہی ہے کہ اس سفر کی فکر کریں، اس سفر کے بارے سوچیں اور اس سفر کے کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ درود پڑھے محمد و آل محمد کی ذات پہ، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قالت سمعت فاطمۃ عنہا قالت دخل علی بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمۃ فقلت وعلیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعوذک باللہ یا ابتہ من الضعف فقال یا فاطمۃ ائتنی بالکساء الجمانی فغطینی بہ فاتیتہ بالکساء الجمانی فغطیتہ بہ وسرت انظر الیہ وإذا وجهه يتلالى كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فزن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد
فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن عم رسول الله. فقلت نعم ها ومع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتظن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي عليه السلام تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتظن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وأمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أعداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مفر من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونازلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مفر من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا وفي محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب
حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسيدنا وكذلك شيتنا فازوا وسيدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام مومنین مومنات مرحومین کے لیے بالخصوص جن مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے یہ اہتمام کیا گیا ہے عبادت کا، بالخصوص مرحوم و مغفور سید اظہار الحسن شاہ صاحب اعلی اللہ مقامہ، ان سب کے لیے فاتح کی تلاوت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اوکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ شب شہادت امام تقی جواد علیہ السلام آپ تمام حاضرین کو تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں۔ امام علیہ السلام کا ایک خوبصورت سا قول آپ کی خدمت میں عرض ہے، افضل العبادت الاخلاص۔ امام فرماتے ہیں کہ افضل ترین عبادت خلوص ہے، وہ عبادت جو بندہ اپنے رب کی بارگاہ میں انجام دے اور صرف اپنے پروردگار کے لیے انجام دے۔ خوب اسی فرمان کی وضاحت میں ایک اور چھوٹا سا فرمان ہے کہ عز المؤمن غناء عن الناس، مومن کی عزت اس میں ہے کہ وہ لوگوں سے غنی ہو جائے، لوگوں سے کسی اجر کی تمنا نہ کرے، کسی نیکی کی توقع نہ کرے، بلکہ خدا کی خاطر سب کچھ کرے اور ساری توقعات خدا سے رکھے۔ بس یہ شخص